ما شاء الله.
الله تكبير. قال الشيخ عبد الرزاق ما شاء الله بارك الله في صوته. يا وإن
أهلا وسهلا مرحبا يا شيخ. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. حسن الله. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أحسنت وأجملت يا شيخ، ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس
لقاء